بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم حنرجع هنعرض لكم شقة جديدة في منطقة بلكدوزو داخل اسطنبول بتاريخ 12/7/2025، طبعا بعد انقطاع فترة من الزمن. خلينا نشوف الشقة هذه ايش تفاصيلها. طبعا الشقة هذه بسعر 1,850,000 ليرة تركي. الشقة هذه طبعا لو بدنا نعرف سعر الدولار، بالنسبة لنا الدولار، طبعا الدولار عندي بالنسبة للليرة اليوم اللي هو 40.18، يعني اليوم عندي 40.18 ليرة، كل دولار بيساوي 40.18. لو حسبنا عندي هذه 1,850,000 نقسمها على القيمة هذه بيطلع بحدود 46,000 دولار أمريكي. تمام، خلينا نكمل. تمام، عندي بالنسبة للشقة موجودة طبعا عبارة عن غرفة وصالة، هي عندي 1+1. الشقة عمر البناء تبعها اللي هو أو موجودة على الطابق الثاني، عمر البناء من 5 ل 10 سنوات، موجودة في عمارة أو في عمارة 22 طابق. طبعا في عندي فيها بلكون وفيها أسانسير، في جميع التفاصيل. في عندي العائدات كمان، عندي 2000 ليرة عائدات بالنسبة لهذه الشقة. تمام، في عندي شغلات تانية. بالنسبة نشوف كده الصور تاعت هذه الشقة. بالنسبة للصور، هي عندي صور الشقة هذه. طبعا هذه منطقة بلكدوز وجمهورية مهلسة، غرفة وصالة حسب المتوفر عندي على الجهاز. زي ما احنا شايفين هذا عندي صالون كبير واسع. تمام، هاي عندي كمان طبعا هو بشكل عام عرض لي أكتر من جزئية في هذا الفيديو بشكل عام. تمام، بالنسبة طبعا هذا بالنسبة لعمر البناء، بالنسبة لتفاصيل الشقة. الشقة لو بدنا نشوف احنا منطقتها وين بالضبط، طبعا هاي عندي الايبش، خط عندي الايبش زي ما احنا شايفين هنا. في طبعا هذه المنطقة الحمراء منطقة الشقة. في عندي اللي هي هيها، في عندي بيوك تشيكمجي في المنطقة هذه، وطبعا أنا عندي منطقة أبجلر لتحت شوية. هاي خط الإيبيش زي ما احنا شايفين، خط الإيبيش. وهنا عندي في عندي طبعا حديقة وادي الحياة في بلكدوزو بشكل عام. طبعا لفوق لو خشينا بنروح لميادينا منطقة سينيورت على الخط الاي 80. طبعا احنا هنا بخطنا الاي بيش تبع المتروبوس. نشوف وين هاي الشقة بالضبط، المنطقة الحمراء هان. وفي عندي المسجد، في مساجد، وفي عندي معجنات، وفي عندي أشياء كتير طبعا، خدمات. طبعا فوت على التفاصيل أكتر، بنخش على المنطقة التانية. بجيب لي هنا تفاصيل بالضبط، إذا في عندها خدمات معينة لهذه الشقة. طبعا هذا إلنا أول فيديو بعد انقطاع. لو عجبكم الفيديو اضغطوا like و share، وإن شاء الله لنا فيديوهات أخرى بإذن الله تعالى.